Buongiorno mondo, il caffè è pronto. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج لقطات من إيطاليا. أحبائي، اليوم سأصحبكم في رحلة لزيارة مدينة قديمة وأثرية ورائعة جدا تقع في الجنوب من منطقة مدينة فينيسيا على بعد 50 كيلومتر وتسمى كيوجا. فهيا بنا. وصلت الآن إلى كيوجا، وأنا الآن في الباركينج الجراج تبع مكان دفن الموتى، يعني المقبرة. هذا هو مدخل المقبرة هنا في إيطاليا. بعد 20 سنة يقوموا بإخراج الموتى ووضعهم في أماكن مربعة يسمى لوكولو، وذلك لعدم وجود مساحات كافية لدفن كل الأشخاص. هذه هي المقبرة الرئيسية، وهنا بطبيعة الحال في ناس يقوموا بدفن موتاهم بعد شراء الأرض المخصصة لذلك. هنا المحطة، وهي محطة قطارات صغيرة جدا ينتقل الناس منها إلى المدن القريبة مثل بادوفا وروفيغو، وهذا هو أحد القطارات القادم قبل قليل. هذه منطقة بحيرة لوسينزو، وهي تفصل المنطقة اليابسة عن المنطقة المائية في كيوجا. حول هذه البحيرة في خطوط كاملة للقيام بأعمال رياضية أو التمشي حولها. أمامي الآن المتحف الوطني لمدينة كيوجا. أعتقد أنه مغلق الآن. نشوف اليوم Museo Civico della Laguna Sud, San Francesco fuori le mura, orario apertura. مغلق اليوم. البلدية عاملة لوحة تعطي للسائح يعني طرق محددة لمشاهدة معالم المدينة كاملة، تبدأ من رقم 1 بالحالة هاي إلى رقم 20. كل الأماكن التاريخية الموجودة في المدينة. هنا كمان الخريطة. طبعا هاي كلها الأشياء مصورة وموضوعة أمام الزائر حتى يصل إلها. طبعا الزائر الغريب اللي ما بعرف المدينة بالتالي بيتعرف على المكان قبل زيارته ويبدأ بزيارته بدون أي مشكلة. كيوجا مقسمة إلى يمكن نسميها مستطيل مع القنوات تتقاطعها طولا وعرضا مثل فينيسيا، وكلها مليئة بالجسور اللي بتربط بين الأحياء السكنية. سنبدأ الآن بالدخول إلى مدينة كيوجا. طبعا معظم سكان المدينة من البحارة أو الصيادين، وهناك العديد من الشركات التي تقوم باصطياد الأسماك وبيعها إلى شمال إيطاليا، وهي تعد أكبر مدينة لبيع الأسماك في شمال إيطاليا.
هذا الشارع يسمى كورسو ديل بوبولو، يعني شارع الشعب، وهو يقطع المدينة من أقصاها إلى أقصاها، وهو مركز الرئيسي للناس للحياة التجارية للمدينة نفسها. واو ما أجمله. هذا التور يسمى كامبانيلي ديل دوومو، وهو جزء من الكنيسة نفسها، لكن الآن مع تغير الزمن أصبحت الساحة الموقف للسيارات. يتفرع من المدينة العديد من الشوارع والزقاق الجميلة جدا، متعة كبيرة المرور داخلها، هادئة ورائعة، ويخرج منها رائحة التاريخ القديم، حتى المباني، حتى الشوارع، حتى الأرض. تشعر وكأنك تمشي في شوارع في القرون الوسطى. طبعا في محلات كثيرة، مخابز وزقاق. ملحمة، زقاق ثانية. هذا الشارع يذهب باتجاه مدينة سوتو مارينا البحرية. من هنا للأمام يصبح شارع فقط للمشاة. هذا عبارة عن تمثال للشهيد المجهول. هناك مدخل الكنيسة. طبعا المنطقة هاي مليئة بالكوفي شوبات، بعادة الناس بيجلسوا دائما صباحا ومساء احتساء القهوة أو أي مشروب آخر. على أمامي على اليمين مبنى البلدية. طبعا في كل منطقة في زقاق، وهي كلها عبارة عن مباني مسكونة وقديمة تعود إلى العصور الوسطى أو ما قبل ذلك. هنا مدخل البلدية. هذه عبارة عن لوحة برونزية لجوزيبي غاريبالدي، اللي يعني وحد إيطاليا. هنا المدخل الرئيسي لمبنى البلدية، وهنا شعار المدينة أسد مجنح. وبهذه الصورة تعتبر كيوجا هي عبارة عن فينيسيا الصغيرة، إذا ربطها التاريخي والحضاري والثقافي والسياسي، لأن أكبر معركة حصلت للدفاع عن فينيسيا كانت في كيوجا. هذا هو مدخل المكان مبيع السمك، يعني سوق السمك بسكرية. وكما ترون الباب منحوت بتماثيل قديمة جدا، بالغالب يفتح في الصباح الباكر، لأن الصيادون يذهبون إلى العمل في ساعة الصباح الأولى، ويأتوا إلى العمل هنا لغاية الساعة 12:30 ظهرا. وهذه عبارة عن محلاتهم التي يبيعون فيها السمك. كما ترون معظم الناس لديهم قوارب يتحركون فيها للذهاب إلى العمل ثم إلى بيوتهم. مستوى الماء مرتفع جدا في الشتوية، غالبا من شهر نوفمبر لشهر فبراير ترتفع المياه غالبا زي فينيسيا وتغطي الشوارع. يا سلام، ما أجمل هذه الزقاق. هنا في مكان حلويات بيستري مشهور جدا. هنا في مطاعم، في بيوت. هذا المبنى قديم جدا جدا.
يا سلام يا سلام يا سلام. عدد كبير من السفن. كل هذه السفن تخرج يوميا في الصباح الباكر لاصطياد الأسماك، وتعود حوالي الساعة 10، بعضها حوالي الساعة 7 صباحا، محملة بالأسماك لبيعها للناس ولبيعها وإرسالها لجميع مدن إيطاليا الشمالية. هاي سفن كبيرة تخرج إلى البحر تصيد الأسماك وتعود محملة بالأسماك يوميا. أسطول بحري كبير جدا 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 جدا. هاي هنا صاحبنا عم بينقل، بيبيع أو بيوصل مشروبات للمطاعم وإلى كوفي شوبات بهذه العربة الصغيرة اللي هي عبارة عن يسموها بياجو. هي عبارة عن موتور لكن بشكل زي التوك توك، لكن بشكل شاحنة صغيرة. أنا أعشق الزقاق. يا سلام ما شاء الله. هنا عاملين يعني غابة على هذه البلكونة الصغيرة. يا سلام يا سلام يا سلام، ما أجملهم. طبعا وجود البيوت متلاصقة يجعل أن كل الناس يسمعوا باقي الناس. تشاو اي تشاو تشاو come stai ciao ciao bello ciao ciao sei bellissimo sei bellissimo اي نام على بطنه. يا سلام يا سلام. ciao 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 come stai bene. Un po' di carezze, vero? Un po' di carezze voi, un po' di carezze. Bellissimo, bellissimo cane. ciao ciao. هلا في عنا سبع الغابة أو لبؤة الغابة بتستنانا واقف بالطريق، ممنوع المرور. مرحبا مرحبا يا حلوة. تشاو تشاو تشاو. إيه ولا فارقة عندها إشي. تشاو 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 بليسيما. مرحبا. يا سلام. يقال انه هذا التور يحتوي على اقدم ساعة في المنطقة. ريستورانتي الجاتو يعتبر من اقدم واشهر مطاعم السمك في كيوجا. هذا هو مكتوب هون موجود متحف تور دي روجو، عبارة عن متحف تور الساعة من الساعة 10 للساعة 12:30، 10:30 12:30 الزيارة. هلا مقفل، لكن فعليا جميل جدا وقديم جدا. يقال حسب ما هو مكتوب هنا الساعة الأقدم في العالم. ما بعرف هذا الكلام صح ولا لا. الساعة الأقدم في العالم. يا سلام ما أجمل الواجهة والنحت، ما أجمل جميل جدا. هذه الواجهة منحوتة بشكل جدا رائع. يا سلام يا سلام يا سلام. Chiesa e Campanile di Sant'Andrea Apostolo. هاي الكنيسة اسمها سانت أندريا، كنيسة وتور سانت أندريا.